السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورجعنا لكم النهاردة في فيديو جديد. النهاردة معانا تلفزيون جديد من ماركة LG بلازما LG 42 بوصة. تمام. الشاشة دي فيها مشكلة، انا صلحتها، فحبيت ان انا اشارككم طريقة الشغل وطريقة القياسات بتاعتها. تمام. وعشان اعرفكم اتصينت ازاي هنفتح الجهاز دلوقتي وهعرفكم وهتشوفوا معايا ازاي انا قست الفولتيات على البورد او الكارتات بتاعتها. تابعوا معايا. وزي ما حضراتكم شايفين ده شكل الجهاز من الداخل. دي لوحة الباور. تمام. ده كارت الواي، وده كارت الزد، وده المين بورد بتاع التحكم بتاع الجهاز، وده اللوجيك اللي هو يعتبر التيكون في الجهاز. في البلازما اسمه لوجيك. تمام. هنوصل التلفزيون دلوقتي الشاشة بالكهرباء. بسم الله. زي ما حضراتكم شايفين في لمبة بيان في كارت اللوجيك مضاءة. فانا اول حاجة اطمنت وعملت قياساتي على الكارتة على الفولتيات كلها. هنوصل الافوميتر في ارضي الجهاز زي ما حضراتكم شايفين كده، اي ارضي في الجهاز زي كده. تمام. اول حاجة هنعملها هنطمن على قياسات كارتة الباور، واهم قياس فيه قياس ال VS اللي حضراتكم شايفينه ده. تمام. هنعرفه ازاي؟ في هنا مخطط او بيانات مكتوبة على الجهاز، ال VA وال VS. يعني ال VA 66 فولت وال VS 195 فولت. تمام. هنقيس دلوقتي. ده الفولت بتاع ال VS اهو، طلع لي 193 فولت، و ال 5 فولت وده قياس ال VA. تمام. وفي فولتية تانية 5 فولت اهي خارجة من كارتة الباور 5 فولت. وهنا ال VA 59 60 فولت. تمام. فالفولتيات خارجة مظبوطة. تمام. هنقيس البيانات او الفولتيات الخارجة لكارتة المين. تمام. هنا في اول طرف في 16.5 فولت هنقيس عليهم. تمام. واصلين 16.5 فولت. تمام. هنا في فولتية تانية 12 فولت على تالت رجل اللي هو الطرف ده 12 فولت واصلين. في 5 فولت زي ما حضراتكم شايفين كده واصلين. تمام. مفيهاش اي مشكلة. فكده الفولتية اللي واصلة للمين للكارت المين مظبوطة. في هنا ال VS واصل لكارت الزد. لو حطينا المقاس هنا هيدينا 193 اللي هما 195 فولت. تمام. فكده الفولتيات هنا مظبوطة. كارت الواي على اللوجيك هنا في 5 فولت 5 فولت واصلين مفيهمش اي مشاكل.
هنا على ريجوليتور واصل 3.3. تمام. انا بعد ما اتأكدت من الفولتيات وقست الفولتيات، الشاشة كانت جايبة معايا شاشة بيضة بياض تام ما فيهاش اي مشكلة. شاشة بيضة فقط، ما بتستجيبش من الرمود وما بتستجيبش من الزراير، ما فيهاش اي مشكلة. كل اللي انا عملته عشان احل المشكلة بتاعت الشاشة البيضة ديت، ان انا دوست على زرار الاكسايد او الاكزيت في الرمود اللي هو ده، زرار الاكزيت، دوسة طويلة. فضلت دايس عليه دوسة طويلة، الشاشة اشتغلت معايا طبيعي ما فيهاش اي مشكلة. تمام. انا حليت المشكلة، فحبيت ان انا اشرح لكم واوضح لكم طريقة القياس وطريقة اصلاح العطل. اوريكم الشاشة دلوقتي وهي شغالة بعد ما دوست على زرار الاكزيت واشتغلت الشاشة زي ما حضراتكم شايفين كده. كتبت لا توجد اشارة واشتغلت بيانات زي ما حضراتكم شايفين. تمام. زي ما حضراتكم شايفين دلوقتي الشاشة اشتغلت. الاول كانت جايبة شاشة بيضة نهائي، دوست على زرار الاكزايت دوسة طويلة لغالي الشاشة البيضة، كانت داخلة على السيرفيس او حاجة زي كده، فلغى الشاشة البيضة اللي هي بدون بيانات وبدون استجابة للرمود وبدون استجابة للزراير بتاعتها. فانا حبيت ان انا اوضح لكم العطل دوت، وحبيت ان انا اعرفكم القياسات اللي المفروض بتخرج من كارت الباور. تمام. واعرفكم محتويات الشاشة البلازما اللي هي من ارخم وارذل الشاشات اللي المفروض ان انت بتشتغل فيها، يعني بتبقى اعطالها مستفزة شوية الصراحة. تمام. كارتة المين، كارتة الزد، الباور، اللوجيك والواي. تمام. وده كان الفيديو بتاعنا النهاردة. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة، اشتراك، دوس على زر اشتراك وفعل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، وما تنساش تعمل لايك للقناة عشان غيرك يستفاد، والشير على قد ما تقدر. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.